نهائي كأس الملك سلمان للأندية العربية. انضم إلينا من حائل السعودية الصحفي عيسى المسمار. عيسى، مرحبا بك. بداية، مهمة النصر في الحقيقة لم تكن سهلة في تجاوز حاجز الشرطة العراقي. برأيك ما الذي صنع الفارق هنا في آخر المطاف؟ في البداية صباح الخير لك وللمتابعين الكرام. نبارك أولا نجاح هذه البطولة التي جمعت العرب، والحمد لله يعني البطولة أوفت بالوعود وكانت بطولة ممتعة للجماهير العربية. النصر اليوم واجه فريق متكتل دفاعيا. أعتقد أن النصر اليوم يعني كان فقط مستعجل في حسم المباراة بوقت مبكر كما فعل مع الرجاء. كان هناك يعني عدم تركيز وهجوم متسرع، ربما هذا هو الذي افقد النصر، يعني افقد النصر حسم المباراه مبكرا. لو كان هناك في هدوء وفي تركيز اعتقد ان النصر يمكن قادر على ان يحسمها في وقت مبكر. بالاضافه الى ان الشرطه يعني فارق الامكانيات، فريق الشرطه لعب بامكانياته بكل تاكيد، يعني لن يكون ند النصر، فيعني اغلق المناطق الخلفيه وبدا يلعب في المرتدات، وهذه يعني هذه الخطط تتعب يعني الفريق، تتعب الفرق الهجومية. لكن يعني بالأخير النصر استطاع بخبرته بنجومه أن يعني بالضغط المتواصل أن يكسب ركلة جزاء وأن يعني يسددها طبعا هداف البطولة كريستيانو رونالدو. وأعتقد أن هذه البطولة يعني عفوا هذه المباراة ليست مقياس، لأنه حينما يقابل النصر الهلال بكل تأكيد راح يكون هناك فتح للملعب عكس ما شفناه اليوم امام الشرطه الذي يعني كان متكتل نوعا ما دفاعيا. انا اعتقد ان النصر كان يعني يمتلك الحلول بشكل اكبر. نعم. وبالتالي يعني النصر فاز الفريق الافضل يعني في هذه المباراه. طيب عيسى، بالنسبة لنصف النهائي الثاني وعلى الرغم من النقص العددي فريق الهلال نجح في تجاوز مواطنه الشباب. برأيك إلى أي حد شكل عامل الخبرة والزاد البشري النوعي في الحقيقة المتوفر لدى الهلال القوة الضاربة للفريق التي مكنته في آخر المطاف من الصعود إلى المشهد الختامي؟ حنا لو لاحظنا مسيرة الهلال في هذه البطولة نجد أن هناك يعني تصاعد في المستوى. الهلال في بداية البطولة لم يكن مرضي، ولكن مباراة تلو المباراة الهلال يتصاعد، ينسجم اللاعبين، بدأت تظهر بصمة خيسوس. كذلك الهلال من أفضل الفرق الذي يستغل الكرات الركنية، يعني في هذه المباراة أمام الشباب سجل، وفي المباراة الماضية أمام الاتحاد سجل. يعني الشباب متوقع أنه صعب أنه يهاجم الهلال. لو لاحظنا أهداف الشباب لم يسجل إلا هدفين خلال هذه البطولة، كلها ركلات جزاء. فالشباب يفتقد يعني للحلول الهجوميه عكس الهلال الذي يعني يمتلك مفاتيح كثيره للعب وبناء الهجمه. اعتقد انه يعني عامل الخبره كذلك الفوارق الفنيه لدى لاعبين الهلال يعني حسمت اللقاء اليوم عكس الشباب الذي لم يكن له النصيب الكبير في التجهيز او في الصفقات. الشباب ما زال يعني في مرحله البناء. اعتقد انه نهائي كبير يليق بفريقين مدججين بالنجوم، واعتقد انه نهائي عربي اسيوي بنكهه، نهائي سعودي اسيوي بنكهه عربيه. واعتقد ان النهائي راح يكون متابع بشكل كبير. لهذا انا اتمنى يعني البطوله كانت ناجحه بجميع المقاييس الا في جانب التحكيم الذي بعض المباريات يعني لم يكن بالمستوى المأمول. اتمنى انه يعني يسند النهائي القادم الى طاقم تحكيم مميز يقود المباراه الى بر الامن. مررت إلى النهائي عيسى، الهلال والنصر مواجهة مثل ما ذكرت منتظرة في ديربي بنكهة سعودية صرفة في المشهد الختامي للبطولة. كلاهما كما يعلم الجميع كتاب مفتوح بالنسبة للآخر، وبالتالي جميع الفرضيات ممكنة في لقاء يصعب التكهن بنتيجته النهائية على ما يبدو. أنا أعتقد أن الفرص متكافئة، يعني لو أخذناها بالنسبة أنا أعتقد أنه 50-50، والمباراة هذه تعتمد على قراءة المدرب للفريق الآخر. يعني كاسترو، خيسوس، جميعهم مدربين برتغاليين وسبق أن يعني تقابلوا ضد بعض. أنا أعتقد أنه قراءة النصر لفريق الهلال أو قراءة الهلال لفريق النصر ووضع الخطة المناسبة يعني قادرة يعني على أن تغير نوعا ما أو تميل الكفة. الهلال لديه مفاتيح لعب واضحة، النصر لديه مفاتيح لعب واضحة. أنا أعتقد أنه يعني المباراة راح
تكون مفتوحة وراح تكون أسهل للفريقين. يعني إذا ما قبلناها، إذا ما يعني ما قررناها خصوصا للنصر في مباراة الشرطة، الهلال كتاب مفتوح كما ذكرت أستاذ مهيب. وكذلك يعني لا ننسى أن الهلال راح يلعب بطريقة هجومية، لن يكون هناك تكتل، فبالتالي راح يجد المهاجمين في النصر سواء ساديو ماني، رونالدو، تاليسكا، المساحات وصناعة الفرص. وأنا أعتقد أن المباراة إن شاء الله راح تكون يعني ممتعة، وأنا أعتقد أنه راح تكون فيها أهداف كثيرة. لكن أرجع وأنوه أنه لابد أن يكون التحكيم مميز، لأنه أكثر ما يخيف الجماهير حسب قراءتي للشارع الرياضي السعودي هو يعني الأخطاء التحكيمية التي تضررت منها فرق سابقة. فبالتالي يعني لن يحتمل الجمهور الفريقين يعني إلا بطاقم تحكيم متميز. كما أوجه رسالة يعني في هذا المنبر، أتمنى يعني أن تثبت هذه البطولة. احنا لو لاحظنا أنه في أغسطس دائما تقام بطولات استعدادية ودية في الصين وفي اليابان وفي أمريكا للأندية الأوروبية. البطولة العربية نجحت في إقامتها في أغسطس. أنا أعتقد أنه يعني لو تثبت ويلتم العرب في كل موسم في هذا الموعد فقط، يعني هذه كرسالة. شكرا لك. كل التوفيق لكلا الفريقين. من حائل السعودية الصحفي عيسى المسمار، شكرا جزيلا لك على كل هذه الإفادات.